أفبالتقية تعتذرون عن خذلان آل محمد عليهم السلام، أم بالخوف، أم بقلة العدد والعدة؟ ألم يقاتل طالوت بقلة العدد والعدة جيش جالوت مع كثرة عددهم وضخامة عدتهم؟ ألم يقاتل محمد صلى الله عليه وآله في بدر بقلة العدد والعدة ونصرهم الله سبحانه وتعالى؟ أوليس القرآن يهتف في أسماعكم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين؟ يا من تتخاذلون عن نصرة الإمام المهدي عليه السلام، هل تنتظرون إلا الاصطفاف مع السفياني لعنه الله وارث يزيد بن معاوية لعنهم الله؟ بعد اصطفافكم مع الدجال الأكبر أمريكا، إذن فابشروا بنار وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. ماذا ستقولون؟ بكينا ولطمنا الصدور على الحسين عليه السلام. سيأتيكم جواب الحسين عليه السلام: أنتم ممن أشرك في دمي فقد قاتلتم ولدي المهدي، ماذا بعد؟ هل ستقولون إننا نقف على الحياد؟ إذن جوابكم: لعن الله أمة سمعت بذلك ورضيت به. يا أشباه الرجال ولا رجال، فليراجع كل عاقل نفسه، فإن الفرص تمر مر السحاب. إذا كنتم تطلبون الحق انصروا الحسين عليه السلام في هذا الزمان، ولا تخافوا ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.